شوف، بعض الصالات نروح لها نلاقي في ناس تطيح صدق، في ناس تمنع السامري، في ناس تمنع الاغاني اللي فيها موسيقى بشكل عام، لان حطينا مرة اغنية فيها موسيقى على طلبهم، طاحت وحده. فيضرنا هالشيء يعني، عرفت؟ وايد امور يعني نحس بثقل، نحس شيء غريب. وفي فندق بعد هم نفس الشيء حضرناه، وهو اساسا يقال عنا احنا عندنا انه في شيء، فشيء صعب الصراحه، يخوف. تم ترى. ترميمه من الفترة الاخيرة اتوقع الفندق هذا، صح؟ اي. okay، عرفته. لان انت الحين تطفي الاغنية عليهم وهم بنص الاستنزال خلينا نقول، لا. ايش راح يصير؟ تنضر انت. ايش راح يصير فيك يعني مثلا؟ اللي يكون لا سمح الله تطلع مثلا، واحد يطلع يسوي حادث، يسوي ما ادري شو يصير له.